السلام عليكم، اوريغانو ديزاد العشاء الطبيه. كما عودناكم بالسلعه الشابه، السلعة النظيفه، السلعه تاع الكابة ذات المصداقية والجودة العاليه. اليوم دخلتنا سلعه الكابة تاع السعوديه. اليوم دخلنا الاتمد الاصفهاني الاصلي. هذا رانا خدمناه ما شاء الله وكانت عنده نتائج جد روعه. هذا حاجة اصليه، الاتمد الاصفهاني مليح العين، يجلو البصر وينبت الشعر. هذا ثاني اتمد قوه، الله يبارك. دخلنا السدر البلدي. هذا السدر تاع الحضرمي اليمني، هذا من اجود انواع السدر اللي يستعملوه الخليجيين. هذا هو، حاجة ما شاء الله. ثاني packaging ما شاء الله. ايضا سم النحل الاصلي ثاني، هذه مليحة لالتهابات المفاصل، اللي عنده تشنجات العضليه، حاجة ثاني روعه. هذه الاصلية ثاني، نجيب هذا الشكل صافي، أصلية 100%. وأيضا دائما الذي لا يغيب علينا عسل السدر اليمني الأصلي ثاني، واحد ثاني من أجود أنواع العسل الطبيعي. ثاني كانت عنده feedback الله يبارك روعة، الناس كاع اللي داتو شكراتو، عطاتها وعطاهم نتائج ولا أروع من أول استعمال. يعني الناس تحس بالفرق بين عسل السدر، يعني كانت نتائج مذهلة جدا الله يبارك. وأخيرا عسل مانوك، هذا يعتبر من أثمن الأعسال في العالم، ماشي بالجزائر ولا هذا من أثمن الأعسال عفوا في العالم، نظرا لقوته الطبية وأيضا خصائصه ذات الجودة العالية. يعني هذا يجي من نيوزيلندا، حاجة طبيعية 100%، راه متوفر عندنا في العادة، متوفر التوصيل لجميع الولايات. مرحبا بكم. للطلب اتصل على الرقم 07 92 66 05 51. غالب المنتجات راح ندير لهم فيديو تفصيلي بإذن الله، كل واحد على حدة. ترقبوا الفيديوهات القادمة إن شاء الله.